شباب بعد اذنك هذول حيل ببعضهم حيل ببعضهم شباب اللي بحب الله يرجع الزين كلهم راجعين يا شباب البيت يا شباب ان شاء الله يرجع ورا يا شباب تعال ورا ورا كشف مكو زدتوه ولا بعيد لا بعيد وكل الله وكل الله هذا بارك الله عطيه خالد وينك؟ يسحبوها شباب رجعوا يا شباب محمد رسول الله الله يا شباب الله اكبر شوي وسع جوك بعد هذا خليك بعد علي راسه لفوق خليكم علي راسه لفوق يا شباب ليش عم تصيحوا؟ واحد الله اللي يحب الله يوحد الله لا اله الا الله شوي لا حدا يشد ولا حدا يشد يا شباب بعيد عنك يا شيخ انا بعمود يا شيخ على الترفايه شوي يا شباب والله صلينا على النبي صلينا على النبي صلى شوي شيل العامود ما ينفع العامود يتجوزها اجروا تحت العامود موسى اجروا تحت العامود شيل العامود لا تقال حجرها هاي جويدك شيلها هاي يا شباب يا شباب يا شباب ان شاء الله ارجع شيلها يا شباب عليه شوي من عندك عشان ما يطوفش ارجع صل على النبي ما يطوف شيلوا هاي شيلوا من هون هاي رجع
خافوا يا رب بس صلى على النبي بس ادعوا للولد يا شباب العبود العبود اللهم صل على النبي اللهم صل على نبينا محمد اللهم صل على سيدنا وين الغزوه وين العمود انكش العمود من ورا انكش العمود من ورا ما تحت العمود اعطينا غزوه اعطيني لا واحد موسى بيدك من ورا من هون اسند للشيخ اسند لصغير اسند لصغير عيفوه لحاله يشتغل عملك شيخ عيفوه عملك بس عملك شوي عملك بس جاولوا عملك شيخ عملك يا شباب بس طلعت مي الواحد بس والله شفاري غسل وجهه بس واحد يمسح له مع السيارة الله اكبر ارفع اصحابها من هنا انت شوي شوي ها شوي اصحابها ارفعوها قول الله واحد يسوي 10 وسع على ملك شوي يا ابو شوي يا رب صلى على النبي الله اكبر يلا معلش خلاص خلص اجراء الثانيه ثواني بس تعالوا يا شباب بس جنبين السوداء هذا بس على قد ندي لك اياها مي لا اعطينا مي يا تراب ابن عمي شيل اجرك ونطي شيل اجرك شيل شوي هذا واحد شيل الحجره شيلها يا شباب والله بس عدوا شوي وصلوا على النبي ايوه شيلوا من ورا شوي يا شباب سبحان الله ما بده الدرجة على اجرى يا شباب